Yo يا هلا شباب، وشلونكم؟ شو اخباركم؟ نرجع لكم فيديو جديد وراح نسوي نقيم المشاهير من 0 الى 10، وخل نشوف يا ترى يا ياخذ 0 يا ياخذ 10. طبعا هاي الحلقة ما نشريها على قناتنا باليوتيوب وأي قناة اللي ناشرين هاي الحلقة، مو مشاهير. طبعا هذه هسه حنقيم المشاهير ونبدي بأول مشهور، نقول بسم الله. مو بس انا راح اقيم، انتم راح تقيمون بالتعليقات. اول مشهور اجانا، نقول مشهور علي شاكر. علي شاكر طبعا كان يمثل، يعني سوى مقالب وهو يسمع لا والبلاوي، انه غير محتوى، كان ينشر معلومات، يعني معلومات او قصص او هاي، انه كان يسوي قصص دينيه وهاي، يعني مشى بهذا المحتوى، محتوى هادف، واكبر قناه بالعراق ونفتخر به انه هو عراقي ومحتوى كلش حلو. فحبيبي والله نقيمه 10 من 10. اللي بعده طبعا راح نقيم المشهور الثاني اللي هو كرار الساعدي. كرار الساعدي همات يعني محتوى كلش حلو، ينشر افلام تحشيشيه وافلام كان يسوي هادفه وحزينه وهاي، فهمات واصل 10 مليون، وعلي شاكر 12 مليون. علي شاكر راح يطلع 13 مليون، وكرار الساعدي الحين 11 مليون ما شاء الله. طبعا كرار الساعدي نقيمه 10 من 10. اللي بعده ثالث مشهور اللي هو روني. يعني محتوى ما بشي، يعني راح نقيمه 7.5 من 10، وانتم ما تقيمون الا بالتعليقات، او 8، نقول 8 يا روني. ان شاء الله يعني يبغى يبذل جهد لحتى ما يوصل يصير 10 من 10 ان شاء الله. مشهور الرابع، يلا اللي بعده. اجينا بالمشهور الرابع اللي هو علي الخفاجي. علي الخفاجي يعني كان يسوي يعني فيديوهات تمثيل تحشيشية وهاي، فنقيمه 7.5 من 10. اللي بعده، طبعا لا تزعلون المشاهير من عندي، يعني هي تقييم بالمحتوى وليس الشكل. اللي بعده جانا المشهور الخامس اللي هو يا مشهور كراثار. كراثار يعني كان عمل افلام ومقالب يسوي، هسه قام يسوي تحديات ويا همسه وهاي، فنقيمه 8.5 من 10. طبعا راح يدخل 6 مليون تقريبا كراثار، و يعني شهر وعلى الخفاجي استوى دخل 5 مليون. اللي بعده طبعا يانو داني. يانو داني ما شاء الله عنده جمهور كارثة. اللهم صل على محمد وآل محمد. هو الإنسان الناجح دائما يسعد. يانو داني محتواه كلش حلو، يعني يسوي فلوقات وهاي، واصل 10 مليون ما شاء الله، يدخل 11 مليون. يعني قلت لكم جمهوره ما شاء الله وياه، حنقيمه 10 من 10، وانتم ما تقيمونه وياه. هسه المشهور السابع اللي بعده، جاء بالمشهور السابع اللي مو بس يوتيوبرية، حتى تيك توكرية. بس نخلص اليوتيوبرية نروح الى مشاهير التيك توك. لكم معكم كل واحد الى محتوى اذا تيك توك او اليوتيوب. راح نرجع على مشهور اليوتيوب اللي هو ثاني وصلنا، والله ما ادري، اللي هو عمار ماهر. عمار ماهر لما كان ينشر كان مقالب وهاوي يعني شاكر، وهسه افلام يعني كلش حلوه وهادفه. راح نقيمه 10 من 10، لا، 9.5 من 10، وانتم ما تقيمونه. لا، اللي بعده نرجوسة وانوار. نرجوسة وانوار هم يسوون افلام مع تحشيشية هادفة وهاي، فراح نقيمه 9.5 على 9.5 من 10، وانتم ايضا قيموا لنا. اللي بعده يا حبيب قلبي اللي هو سامر الصحراوي. سامر الصحراوي مغامر، يسوي مغامرات وهاي، مثلا ما ادري مغامرة حقيقية او تمثيل، اللي هو اجل المنعولة وهاي، فحنقيمه 10 من 10، وانتم ايضا قيموا لنا. المشهور اللي بعده، يلا يا حبيبي اتوني به. اللي هو علي كديب. علي كديب ايضا مغامر، سوى مغامرات وايد، راح نقيمه 7.5 من 10، وانتم ايضا قيموه لان ما جاي شوي يتعب على المحتوى. يلا حبيبي. DJ on هذا المشهور عن القيمة اللي هو طاهر بغداد. طاهر بغداد هم يسوي افلام تحشيشية وخباثات وهاي، فراح نقيمه 9.5 من 10، وانتم ايضا تقيموه، هو ايضا صديق علي شاكر. بس خلصنا اليوتيوبرية او هو بعدنا مستر بيست. يعني مستر بيست يعني هو ايضا مو بالعراق، بس ايضا يوتيوبر يعني مو بس بالعراق. كتبونا بالتعليقات يوتيوبرية واحنا نقيمهم لكم من 10. لا تنسون تحطون like واشتراك حتى نوصل الى 100,000. اذا شباب الناس يحط like، خلي يحط like ويشترك بالقناة، نوصل حتى 100,000 ونسوي لكم جزء ثاني اذا اردتوا. نشوف تفاعلكم على هذا الفيديو حتى نسوي الفيديو ذا. يلا حبايب، اشتركوا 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 بالقناة. شنو هو like؟ هو like ترى مو بفلوس، ترى بلاش، like واشتراك، بس دوس على ال okay، دوسه صار like واشتراك، الجرس، دوس على الجرس، فعل اول واحد، هذا خلص بس. يلا حط like، حط like. شنو ثاني؟ مستر بيست. مستر بيست هو امريكي، يعني مترجم بالعربي، يعني ايضا يساعد الفقراء ويسوي تحديات وهاي، فحنقيمه 10 من 10. اللي بعد يا حبيبي ابو فله. ابو فله كان يسوي gaming وهاي، حتى انا اسوي gaming ويسوي يعني اشياء مضحكه وهاي، فحنقيمه 10 من 10. اسمه طبل مشاهير التيك توك. نروح وياكم، اكو ما ذكرنا يوتيوبرية، بس راح نذكرهم بالجزء الثاني اذا حبيتوا تريدون. يلا اللي بعده، اول تيك توكر اللي هو بمبش السيد. بمبش السيد محتواه تعليمي ما شاء الله، يعني ايضا تعليم، عايز 5 مليون، ما بقى شيء، يعني محتوى كلش يخبر ما شاء الله، تعليم وهاي، فحنقيمه 10 من 10، وانتم ايضا قيموني اياه. اللي بعد يا حبيبي اللي هو مهيمن علاء. مهيمن علاء يسوي تمثيل وهاي، يعني مو مثل يعني ذاك التمثيل وهاي، فمحتوى ما بشيء حلو، قيمة 9.5 من 10. انتم ايضا قيموا انه هل يستحق 9.5 من 10 او لا. اللي بعده اللي هو علي كلوزة. علي كلوزة ايضا يسوي تمثيل حلو ناجح وهادف، يسوي حملة خيرية ليس ما طالقها، راح نقيمه 10 من 10، وانتم ايضا قيموا له. ترى الكل راح يقيمون انه سجل سلمان. سجل سلمان يعني مو ذاك المحتوى لا، اصلا عند المحتوى يقول استمر على فيديوين رعب، يعني اشوفه ناجح اذا استمر عليه، فنقيمه 5 من 10. اللي بعده النبي ترافورتا. ترافورتا يعني سوى تمثيل ايضا ناجح وهاي، راح قيمه 8.5 من 10، وانتم ايضا قيموا لنا. وهواي بعد يوتيوبرية مثل بارق. بارق قيمة يعني مو ذاك المحتوى، شوف كان يقدم محتوى غناء وهسه اختفى، بس بثيث مو محتوى، فراح قيمه 7.5 من 10. نروح الى تيك توكر ما ادري ايش قد، بس نروح الى دين المسوي. دين المسوي يعني ما له محتوى، بس تلبس حجاب وهاي، راح نقيمه 3 من 10، وانتم ايضا قيمونه بدين المسوي. نروح الى التيك توكر الثاني وما ادري ايش قد، اللي هو يا عزيزي علي الخواجة. علي الخواجة اذا ذكرنا مع يوتيوبر عن تيك توكرية بالتيك توك ما على محتوى، يعني القائمة 4، 5 من 10 ايضا. هنا وصلنا لختام الفيديو. لا لا شباب، هنا وصلنا لختام الفيديو. لا تنسوا تحطون like وتشتركون بالقناة حتى نوصل الى مشترك. وايد اللي ما ذكرناهم راح نذكرهم بالجزء الثاني، وكتبوا لنا اي مشهور او مشهورة بالتعليقات، راح نقيمهم لكم من 10. وحبيبي والله و peace.